أحياناً مشكلتك مو بقلة البيزات، مشكلتك صوتك ما يصدق إنك تستحقها. في ناس يشتغلون ويتعبون ويعطون كل اللي عندهم، لكن يوم يدشون مقابلة أو يبون يسعرون خدماتهم تلقاهم يقولون المبلغ شي وهم مستحيين، أو يضيفون كلمة إذا عادي لو يناسبكم. هني تعرفون إن المشكلة مش في السعر، المشكلة في النبرة اللي تقول أنا مش واثق إني أستاهل هذا المبلغ. في العلاج الصوتي نستخدم شيء اسمه إعادة معايرة الصوت، يعني نعيد برمجة الصوت على نغمة استحقاق مش نغمة اعتذار. لكن الفرق مو في الكلمات، الفرق في وين تطلع الكلمة، من أعماقك ولا من طرف لسانك. تبى تعرف جسمك شو مصدق؟ جرب تقول كلمة أنا أستحق مرة بصوت واطي ومرة بصوت عالي. اسمع الفرق بين الكلمتين وبتعرف أي واحدة منهم اللي جسمك مصدقها. لا تقول ما عندك حظ، الحظ أنت من تشتغل على صوتك.